تدري من باب يعني إلفات النظر. التزوير ليس فقط أنك هذه الأصوات التي أدلي بها بمعنى أنها تزور، لا، قبل هذا استخدام المال السياسي أليس تزويرا؟ استخدام الوضع بأن هذا يعطي أموالا وهذا يوزع له سندات عقار وهذا يوزع له مناصب بالدولة، أليس هذا تزويرا لإرادة الناخب؟ أليس هذا لعبا بإرادة الجماهير؟ حينئذ أنا وأنت اللي بعيدين عن المال السياسي وبعيدين عن هذه المناصب اللي نوزعها، أخو شلون راح نقدر احنا نكسب المواطن إذا الآخر يعطي سند عقار ويعطي مال ويعطي وظيفة دسمة ويغري بموقع معين؟ طبعا راح تأخذها. هذا التزوير هنا أيضا كلها علينا أن نفهم هذه نواحي التزوير. شوف إذا الأساس منك هاي ما يدرك المواطن نعم يدرك أكو تردي بالكهرباء أكو بالخدمات، هاي لو وجدت قيادة وطنية صالحة مفروض أجي أغير مفوضية انتخابات، ما يصير الأحزاب أنتم مو تسموها مستقلة. إلى حد شلون الأحزاب هي التي تشكلها وتؤسسها من نفس ممثلين الأحزاب؟ هاي شلون منطق هذا؟ ليش ما أساتذة الجامعات المتخصصين بالقانون الدستوري وبأمثاله من المهام هم الذين يتصدون لتشكيل مفوضية عليا للانتخابات، وبمساعدة منظمات المجتمع المدني ومساعدة منظمات الدولية المعنية بمثل هذه الأمور، وتشكل مفوضية عليا للانتخابات مستقلة حقيقة، تضع قوانين يعطي الفرصة متساوية للجميع. لماذا هذه القوانين التي لا يخرج منها إلا الكتل الكبيرة؟ إذن كيف سنأمل بتغيير إذا في كل انتخابات يعاد نسخ نفس النماذج؟ هذا إذن يحتاج إن شاء الله النخب المثقفة غيابها ليس مبررا، لا نريد منهم أن يخرجوا إلى الساحة ويلوحوا بأيديهم ونطالب. هذه الجماهير تؤدي هذا الدور. أنتم نريد منكم أن تكونوا مراكز للتفكير، مراكز لوضع الحلول والتحرك أيضا وتشكيل يعني شو اسمه اتحاد أو أي شيء. أنتم كنخب مثقفة مع الجماهير مع كل القوى المخلصة التي تساندكم ويخرج مشروع نهضوي، مشروع وطني، مشروع موحد للعراقيين، حتى يكون ورقة على الطاولة في المفاوضات وفي الحوار. هكذا كل الثورات التي تنتج لابد أن يكون هذه الخطوات. هاي إلى الآن مع الأسف ما بتبلور في التظاهرات، ربما نعتبرها في بدايتها أو أي شيء آخر، لكنه علينا أن نفكر بمثل هذه الأمور ونستذكر كلمة ولا نتخوف قارعة حتى تحل بنا. لا، هذا مو منطق العقلاء، هذا مو منطق الحكماء. العاقل الذي يدرك الخطر قبل وقوعه وينتبه له ويتخذ التدابير اللازمة لمواجهته. هذا ليس منطقا أن يحل بنا. وهم كم قارعة حلت بنا، استفدنا منها؟ ما استفدنا منها. من يوم دخلت داعش وكان عنوان بياننا رب ضارة نافعة. أيها الناس، سقوط الموصل نعم كارثة، لكن نستطيع أن نجعلها نافعة، نحولها من الضارة إلى النافعة. هذا كان عنوان البيان. أزرع الأمل، لا نشعر باليأس، لا نشعر بالإحباط حتى ونحن تمر بنا هذه الكارثة مع ذلك. وبعد مرور سنة، بمناسبة مرور سنة، وكان أيضا عنوان الخطاب والبيان أنه أيها الناس لا زال الأمل يحدونا، ما أيسنا، لا زال الأمل يحدونا ببناء عراق مزدهر موحد حر كريم سيد على نفسه وعلى أرضه وعلى شعبه. أسأل الله التوفيق إن شاء الله لكم ولنا ولكل الناس إن شاء الله لما فيه الخير والصلاح، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا بالقاسم محمد وعلى آله